السلام عليكم ومرحبا بجميع الطلبة في فيديو جديد. فيديو اليوم يختص بطلاب سنة رابعة متوسط لمادة علوم الطبيعة والحياة. راح نشوفوا فيه أول نشاط في المقرر الدراسي اللي هو إبراز التحولات التي تطرأ على مكونات الخبز. راهو نشاط خفيف صغير سهل نتبعوه ونفهموه كيف. كيما على بالنا باللي الإنسان يتناول في اليوم على الأقل 3 وجبات، وهذه الوجبات تكون متنوعة. الوجبات هذه نأمن بها الاحتياجات نتاع الجسم، بصح الغذاء هذا اللي ناكلوه ما نستعملوش مباشرة، يعني كيما راهم يصرالو مجموعة من التغييرات داخل الجهاز الهضمي. يعني تكون عندنا مواد مركبة معقدة رايحين نكسروها إلى مواد بسيطة وسهلة باش تكون عندنا يعني عملية الامتصاص. دونك راح نشوفوا التغييرات اللي راح تصرى لهذه الأغذية والعناصر التي تتدخل في ذلك. قبل ما نروح نديروا تجربة نتاع الخبز، راح نشوفوا هنايا باللي قطعة الخبز في الحالة العادية عندها خصائص فيزيولوجية. قطعة الخبز عندها خصائص فيزيولوجية كما رانا على بالنا. قطعة الخبز عندها طعم، عندها لون، عندها شكل، عندها رائحة معينة، يعني هادو كامل خصائص. هذه قبل ما ناكلوها. بعد ما ناكلو قطعة الخبز لما نمضغوها راح تتبدل هذه الخصائص، راح تولي عندنا خصائص اخرى، يعني راح يتبدل الطعم تاعها، راح يتبدل اللون تاعها، راح يتبدل الطعم تاعها، ومام الشكل تاعها مش راح يبقى، راح يتبدل الشكل تاعها. هاد قطعة الخبز راح تخضع الى آليتين، تبعوا مليح وشفاو عليهم هادو آلية. تخضع الى آليتين اللي هي آلية الهضم الآلي والهضم الكيميائي. يعني قطعة الخبز قبل ما ناكلوها راهي قطعة عادية عندها خصائص، بعد ما ناكلوها تخضع إلى الهضم اللي راح يغير لها الخصائص تاعها. قلنا راح تخضع إلى 2 أنواع، آلي وكيميائي. وش الفرق بين الهضم الآلي والهضم الكيميائي؟ من الاسم تاعهم راهو باين. آلي معناها يعتمد على الحركة، وكيميائي يعتمد على مواد كيميائية. دونك نشوفوا هنايا الفرق بين الهضم الآلي والهضم الكيميائي. الهضم الآلي هو تفكيك المواد بشكل ميكانيكي، يعني حركي، يشمل الأسنان والفكين، اللسان، المعدة والأمعاء. شتو كي نهزو قطعة الخبز ونمضغوها بالأسنان وبالفك تاعنا، هذاك يقولوا له الهضم الآلي. يتم تفتيت الطعام ميكانيكيا في الفم عن طريق وش هي العض والتمزيق بواسطة الأسنان. يعني كي نعضو طرف تاع الخبز هذاك ونبقاو نمضغو فيه، هذاك هو يقولوا له الهضم الآلي. اوكي، درك نروحوا للهضم الكيميائي. مادام قلنا هضم كيميائي قلنا راه فيه مواد كيميائية. يتم تحطيم المواد الغذائية باستخدام مواد كيميائية مثل الإنزيمات والأحماض. هاد الإنزيمات والأحماض وين تكون في الفم، في المعدة، الأمعاء والغدد الهضمية. الهدف أيضا من هذا الهضم أنه نحول المركبات الكبيرة إلى مركبات صغيرة قابلة للامتصاص. أكدوا لي على قابلة للامتصاص، لأنه المواد المعقدة الكبيرة ما يصير لهاش عملية امتصاص، لازم تكون بسيطة باش يصير لها عملية الامتصاص. أوكي، هذا هو الفرق بيناتهم. وهاد الآليتين، الآلية الأولى الهضم الآلي والهضم الكيميائي، راهم يمشيو مع بعضهم في 2 en parallèle، يعني راهم آليتين متكاملتين. الهضم الآلي يمشي مع الهضم الكيميائي. اوكي، سهلة بسيطة. آلي معناها ميكانيكي يعتمد على الحركة، كيميائي معناها بتدخل الإنزيمات. وهاد العمليتين راهم عمليتين متكاملتين. اوكي، لحد الآن
بسيطة واضحة، يعني أشياء بديهية. نروح دركا إلى التجربة اللي راح نديروها، اللي هي تجربة قطعة الخبز. كما على بالنا بلي العلوم راهي مادة تعتمد أساسا على التجارب، يعني دير التجربة، سجل الملاحظة تاعك، دير المقارنة، دير التحليل، شوف الاستنتاج تاعك، حط فرضيات تتأكد منهم. يعني هذا هو الهدف، انك دير التجربة تتأكد منها، تشوف لا كان الفرضية تاعك صحاح ولا لا، ونصدقوا عليهم ولا ننفيهم ونخرجوا بنتيجة. اوكي، قبل ما نروحوا للتجربة نتاع قطعة الخبز لازم نهضروا على مركب أساسي اللي هو في الخبز، اللي هو النشاء. نقدروا نلقاوه في مواد غذائية أخرى، يعني ماشي شرط غير الخبز، نلقاوه في حوايج أخرين، ولكن أساسا كاين في العجائن اللي هي الخبز. النشاء هو مادة مركبة معقدة، يعني مش بسيطة، تتكون من 1050 تركيبة. نلقاو 1050 جزيئة مع بعضها تكون لنا النشاء. النشاء هذا راح يأثر عليه إنزيم اللي هو إنزيم اللعابين. إنزيم اللعابين كي يأثر لنا إنزيم اللعابين على جزيئة النشاء بأي طريقة، يعني راح يكسر لنا الروابط، راح يكسر لنا مجموعة من الروابط بين وحدات السكر الشاعري. يعني دونك هنايا واش حتكون عندنا؟ حتكون عندنا جزيئة جلوكوز، وهنايا جلوكوز، وهنايا جلوكوز، وهنا جلوكوز. اوكي، هادو زوج جزيئات تاع الجلوكوز راح يشكلوا لنا حاجه يقولوا لها مالتوز. هاد زوج جزيئات راح يشكلوا لنا جزيئه المالتوز، وهاد زوج جزيئات راهم مالتوز. دونك هاد 1050 راهي مالتوز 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 متتابعين مع بعضهم. يجي هذا انزيم اللعابين، هام الجزيئات هنايا، نديروا له زعما شكل تقريبي كيما هكا. يجي انزيم اللعابين وين كاين زوج جزيئات ويقص، وين كاينين زوج ويقص، وين كاين زوج ويقص، وين كاين زوج ويقص. عم جاو سوا دوك محسوبين. كي يدير لك عمليه القص هنايا انزيم اللعابين، تسمى راه صارت لنا عمليه التفكيك. اوكي، صارت لنا عمليه التفكيك، ولات عندنا جزيئه مالتوز، جزيئه مالتوز، مالتوز مالتوز الى اخره، اللي هي جزيئه المالتوز عباره على جزيئتين من الجلوكوز. اوكي، هذه باختصار شديد. دونك انت كي تاكل قطعه الخبز في فمك، عارف باللي الانزيم تاع اللعابين، اللعاب تاعك هو اللي راح يكسر لك النشا الى يعني مركبات ابسط من اللي هو معقد هنايا. اوكي، دونك راح يكون عندنا نشاء اللي هو معقد، وفي وجود الاميلاز، اميلاز اللعاب راح يعطيك مالتوز اللي هو بسيط، اللي هو يقولوا له سكر الشعير. هذا سكر الشعير. سكر العنب هو جلوكوز، وسكر الشعير هو المالتوز. دونك جلوكوز هو، نكتبها لكم هذه زايده بس كاينين بزاف اللي ما يفرقوش بين سكر الشعير وسكر العنب. اوكي، نكتبها لكم هنايا برك احكموها عندكم. جلوكوز اللي هو سكر العنب، والله بزاف اللي ما يفرقوش يقولوا لي سكر العنب وسكر الشعير. المهم نروحوا للتجربه. بون شوفوا، هذه التجربه راهي بسيطه بصح راح توضح لنا بزاف حوايج، نتبعوا مع بعضنا ونركزوا. اوكي، عندنا هنايا 3 انابيب، عندنا 3 انابيب نتاع الاختبار. في كل انبوب راح نحطوا مكونات معينه. الانبوب الاول راح نحطوا فيه غير ماء، هنحطوا فيه ماء فقط، هيكون هذا عباره على شاهد. الانبوب الثاني راح نحطوا فيه قطعه خبز وشيه ممضوغه، دونك هنحطوا هنايا قطعه
خبز ممضوغة، يعني نمضغوها ونرميوها في الأنبوب. هنايا الأنبوب الثالث راح نحطو قطعة خبز عادية مش ممضوغة، قطعة خبز عادية ماهيش ممضوغة. اوكي، اصلا نديرو لها لون معين. هذه قطعة خبز زعما عندها شكل، وهذه قطعة خبز ممضوغة زعما هكا معوجة. اوكي بون، راح نسميو راح نسميو الانبوب الاول هو الانبوب ا، الانبوب الثاني هو انبوب بي، والانبوب الثالث هو انبوب سي. دونك رانا خدمنا 3 انابيب بشويه نفهموها سهله. 3 انابيب، الاول الانبوب الاول فيه ما فقط، الانبوب الثاني فيه قطعه خبز ممضوغه حطيناها هنا، والانبوب الثالث فيه قطعه خبز مش ممضوغه عاديه، قسمنا طرف خبز ورميناه في الانبوب. اوكي، دوكا واش راح نديرو؟ هذا الانبوب، كل انبوب من الانابيب راح نقسموهم الى هاد 2 انابيب. دونك عندنا الانبوب الاول تاع الماء هذا، واش حنديرو له؟ راح نقسموه على هاد 2 انابيب، وراح نضيفو اضافات معينه. اوكي، كل ما نشوفوا اللون تغير راح نشوفوا الا كان كاين دلاله ولا ما كانش. الانبوب هذا الاول الانبوب راح نديرو لون مغاير، نديرو لون وردي. اوكي، هذا الانبوب الاول راح نديرو له، نحطوه هنايا الماء في 2 هادو بيان سور نصبوهم هنا. دونك عندنا في 2 انابيب هادو ماء، وهنايا واش نزيدو؟ زائد محلول اليود. راح نزيدو هنا ماء زائد يود، وهنا واش نزيدو؟ ماء زائد محلول فيه ماء زائد محلول فيه لينج هي ردوها بالعربيه ولات فيه لينج. المهم، دونك الانبوب الاول فيه ماء، فرغنا الماء قسمناه على 2 انابيب، حطينا ماء زائد يود، ماء زائد فيه لينج. اوكي، عندنا محلول اليود اللون تاعو راهو بني كما رانا نعرفو. هذا المحلول تاع اليود اللون تاعو بني. محلول فيه لينج اللون تاعو راهو لون ازرق. هذه الطبيعه تاعهم، يعني بدون اضافات بلا والو. يعني كي نزو محلول فيه لينج وحده نلقاوه بلي راهو زرق، اليود راه وحده راهو بني. اوكي، دونك هذا الانبوب الاول نسميوه A1 و A2. شوفوا نسميوه هذا A1 و A2. اوكي، دونك الانبوب الاول قسمناه الى 2 انابيب ولا عندنا A1 A2. هاد المحلول اليود زائد الماء بقى اللون تاعو بني. دوك نشوفوا الدلاله تاعو، دلاله على غياب النشاء، معناها راه ما كانش النشاء، غياب النشاء. دونك شوفوا محلول اليود هذا راهو يكشف على النشاء. دوك نكتب، كي نخلص نكتب لكم الكواشف هنايا اكوتي باش تهزوهم خير. تبعوا معايا، محلول اليود راهو يكشف على النشاء. تغير اللون ولا ما تغيرش؟ ما تغيرش اللون، بقى كيما راه بني، دونك ما كانش النشاء. محلول فيه لينج ازرق، حطيناه هنايا بقى زرق بعد، ما تغيرش اللون. هنايا محلول فيه لينج راهو يكشف لنا على السكريات البسيطه، ما تحولش اللون، دونك نقولوا غياب سكريات بسيطه. دونك احفظوا، محلول فيه لينج يكشف لك على النشاء، محلول اليود يكشف لك على النشاء، محلول فيه لينج يكشف لك على السكريات. اوكي، نروحوا للانبوب الثاني. الانبوب الثاني اللي هو سميناه بي، عندنا قطعه خبز الممضوغ قسمناها على 2، طريف في الانبوب الاول وطريف في الانبوب الثاني. الانبوب الاول زدنا له محلول اليود، شفنا بلي ما كانش تغير، ما كانش لون، دونك هنايا ما كانش نشاء، غياب النشاء. كي يكون كاين النشاء او يتغير اللون تاع البني ما يبقاش بني. هنايا نقول لك اللون هذا تغير، شافوه تغير الى اللون الاحمر اجوري. هذا اللون الاحمر الاجوري معناها راهو كاين سكريات بسيطه.
دونك وجود سكريات بسيطة. دونك كي يكون كاين سكريات بسيطة يولي احمر اجوري، كي ما يكونش كاين سكريات بسيطة يبقى لنا باللون تاعو الازرق عادي. نروحوا الى التجربة الموالية. التجربة الموالية هذه قطعة الخبز اللي عندنا نرميوها هنا، نقسموها طريف هنا وطريف هنا كالعادة. هذا نسميوه B1 B2 C1 C2. اوكي كالعادة نضيفوله محلول اليود، وهنا نديرو محلول فيهلينغ. شوفوا هنايا قالك يا هنايا كاين تغير، لقاو باللي اللون البني ولا لون بنفسجي. هنا اللون ولا بنفسجي. مادام اللون ولا بنفسجي دونك وجود النشاء. هنايا قطعة الخبز كي حطينا محلول فيهلينغ ما تغيرش اللون، بقى ازرق. دونك عدم وجود سكريات بسيطة. نعاودو نشرحو التجربة باختصار ونكتبو الكواشف منها اكوتي. دونك عندنا 3 انابيب. اوكي انبوب ا بي سي. كل انبوب فرغنا المحتويات نتاعو في 2 انابيب خلاف، يعني الانبوب الاول صبينا شويه هنا وشويه هنا، والانبوب الثاني واش كان كاين هنا قسمناه هنا وهنا، الانبوب الثالث قسمنا شويه هنا وشويه هنا. اوكي الانبوب الاول كان فيه ما فقط، درنا هذا الانبوب عباره على شاهد. يقول لك علاه درتو الماء وحطيتو له تجارب المحاليل، هذه راه هو عباره على شاهد. دونك الماء زدنا له محلول اليود. محلول اليود الطبيعه تاعو قلنا بني، ما تغيرتش بقى بني بعد، دونك نقولوا غياب النشاء. الماء هذا زدنا له محلول فيهلينغ. محلول فيهلينغ الطبيعه تاعو راهو ازرق، لقيناه ما تغيرش بقى ازرق بعد، دونك غياب سكريات بسيطه. نروحوا للانبوب الثاني اللي فيه قطعه الخبز الممضوغه. قطعه الخبز هذه الممضوغه قسمناها على 2، رمينا طريف في الانبوب هذا وطريف في الانبوب هذا. اوكي الانبوب هذا ضفنا له محلول اليود، يعني قطعه الخبز مع محلول اليود ما تغيرش اللون، بقات بني، دونك ما كانش نشا. اما الانبوب هذا القطعه الممضوغه تاع الخبز زدنا لها فيهلينغ، لقيناه بلي تغير الى الاحمر اجوري. كاين تلقى مباشره الاحمر اجوري حط سكريات بسيطه، وجود سكريات بسيطه. الانبوب الثالث قطعه خبز عاديه ما ممضوغه ما والو، قسمناها وحطينا طرف هنا وطرف هنا، وضفنا لهم اليود والفيهلينغ كالعاده. محلول اليود قلنا يكشف على النشاء، والقطعه كي تكون مش ممضوغه تكون مازالت مركبه من النشاء، دونك تغير اللون هنايا البني ولا عندنا لون بنفسجي دلاله على وجود النشاء. الانبوب اللي وراه ما تغيرش اللون تاعو، دونك ما صراش تفاعل، دونك ما كانش المواد اللي رانا نحوسوا عليها، ما كانش السكريات البسيطه. اوكي نكتبوا الكواشف هادو هنايا على جنب باش ما تنساوهمش وهزوهم باسكو تحتاجوهم بزاف. بون شوفوا عندنا هما مكاينين كواشف اخرين، بصح بوغ لو مومون نكتبوا حنايا هادو، كل ما نتقدموا في الدروس كل ما نزيد لكم كواشف اخرين. عندنا ماء اليود اللون تاعو الاصلي اللي هو البني، وعندنا محلول فيهلينغ اللون الاصلي تاعو اللي هو الازرق. اوكي ماء اليود هذا على واه يكشف لنا عن النشاء، يكشف لنا عن النشاء، نكتبه بلون مغاير. اوكي ماء اليود يكشف لنا عن النشاء. محلول فيهلينغ يكشف لنا عن السكريات البسيطة، يكشف لنا عن السكريات البسيطة السكريات البسيطة. اوكي
دونك اليود يكشف لنا على النشا، راح يتغير اللون، يعني كي يكون كاين النشا راح يتغير لك اللون الى لون بنفسجي. بنفسجي يعني يكون بني يولي بنفسجي. اللون البنفسجي دلالة على وجود النشا. محلول فيهلينغ اللون تاعو الازرق يكشف لنا على السكريات البسيطة كي يتغير اوتوماتيكمون الى اللون الاحمر الاجوري، اعرف باللي راه كاين سكريات بسيطة. هذه هي التجربة، سهلة بسيطة ما فيها والو، تافهة، ركز برك معاها. يعطيوكم اسئلة انتم تبعوا برك الخطوات. قال اعطي فرضية، لاحظ، قارن، ماذا تلاحظ، ماذا تستنتج. هادو هما الاسئلة، لازم برك تعرف نتايا، تعرف الكواشف وتعرف كيفاه تجاوب. اوكي راح نديرو ملخص بشكل عام على واش هدرنا. بون هذا اول نشاط سهل. عاودوا برك الفيديو ولا حاجه بسيطه، خلاص تفهمها ليه. بون قلنا بلي الانسان يتناول في اليوم تاعو عده يعني اغذيه. من المركبات هذه اللي يقدر يتناولها اللي هي قطعه الخبز. قطعه الخبز هذه كي ناكلوها تصرى لها تغييرات كيميائيه واليه، يعني تصرى لها تغييرات بالفم والتمزيق واللسان والتقليب الى اخره. وهنايا صار لها آلية كيميائية بتدخل الإنزيمات كما إنزيم اللعابين. قلنا بلي جزيئة النشاء هي جزيئة مركبة من 1050 جزيئة، يأثر عليها إنزيم اللعابين ويقسمها إلى جزيئات مالتوز. جزيئات مالتوز اللي هي تتكون من جزيئتين جلوكوز، يعني زوج حبات جلوكوز لصقهم مع بعضهم يخرج لك مالتوز. اوكي، انزيم اللعابين هو اللي يأثر لك على جزيئة النشاء. ملي تكون جزيئة معقدة تولي عندك جزيئة بسيطة اللي هو قلنا اسمه سكر الشعير مالتوز. يكون في الفم سكر شعير، يعني في المعدة يهبط سكر شعير، بصح من بعد راح يتحول الى سكر عنب اللي هو الجلوكوز. اوكي، درنا التجربه هذه البسيطه في 3 انابيب، فرغنا المحتوى تاع كلهم في انابيب اخرى وتحصلنا على الالوان مختلفه. يعني انت كي يكون عندك اللون الكاشف اللون الاصلي تاعو ما يتغيرش، اعرف باللي راه ما كان حتى تفاعل. كي يتغير لك اللون اعرف باللي راهو حدث التفاعل. هدرنا على زوج كواشف الرئيسيه في هذا النشاط اللي هو ماء اليود ومحلول فيهلينغ. خطرة جاية ان شاء الله نزيدو نهضروا على كواشف اخرى. نتمنى الفيديو انه فهمتوا شويه. جيب ساعه ورقه وستيلو هز ملخصات، يعني كاينين حوايج نهضرهم بالك ما نكتبهمش ولا. المهم نتمنى انه الفيديو فاتكم ان شاء الله. نلتقي في فيديوهات قادمه نديروا الانشطه اللي مواليه. كاش ما كاين سؤال ولا خليونا في التعليقات ونحط لكم مواقع التواصل الاجتماعي اخرى. كاش ما نديروا ملخصات ولا نديروا امورات خلاف تكونوا يعني على بالكم بكل جديد. نلتقي في فيديوهات قادمة وبالتوفيق للجميع.